مرحبا بيي. الله لا كان جابك. شو بدها امك؟ مو امي بدها، انا واخواتي بدنا. تذكرتوا انه الكم بي؟ الظاهر انت نسيت لانه نحن اولادك. بالله هالكلام ابي يطلع من وحده فصعونه مثلك. امك المعلمة معلمتك يا ما هيك؟ لا تحكي يا امي، اذا ما بتعطينا مصاري بنروح بنشحد بنقول له انه انت بيني. اشحدوا اشحدوا، الله يلعن بيا لامكن، ما بيجيني وجع الراس الا منكن. رح نشحد بيي.